يقول السائل: امرأة عمرها 66 وزوجها نحو 70، ويمنع أولاده من المجيء إلى بيته منذ 10 أشهر، فكانت الأم تزور أولادها وأحفادها كل جمعة لمدة 8 أشهر، وشق عليها ذلك، ولها 2 شهران لا تزورهم، فكانت ابنته تزور أمها يوم الجمعة، وأتى بعض أبنائها لمناقشة بعض الأمور بحضور والدتهم، فاتصل بهم ونهاهم عن تكرار الزيارة، واتصل بابنته وقال: لا بد أن تخبريني قبل مجيئك بموعد حضورك وانصرافك، فسألته عن سبب منعهم من زيارة أمهم، فقال: هذا الذي عندي، فانزعجت الأم من ذلك وطلبت الطلاق. يقول: ما هو التصرف الشرعي من الأم والأولاد في هذه الحالة؟ الجواب: الواجب الصلة، فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ لا يدخل الجنة قاطع. فتبادل الصلة بين الأرحام سواء من الأبناء للآباء للأمهات وغير ذلك أيضا تبادل الصلة، وأنه لا يجوز المنع من ذلك. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: الرحم معلقة بالعرش، يقول: من وصلني، فيقول الله: من وصلك وصلته، ومن قطعتك قطعته. جاء بلفظ حقوق الرحمن. فالتعامل الصحيح أن لا يشح من تواصل أبنائه بأمهم ذكورا كان أو إناثا، ولا يشترط هذا الشرط المذكور بحيث أنه لا بد أن يعلم بالزيارة، فأمهم لها حق عليهم ولهم حق عليها، كل بحسبه. هذا هو الذي ينبغي بين الزوجين، حتى وإن حصلت فرقة من قبل لا يمنع أبناءه من صلة أمهم ولا تمنع أبناءها من صلة أبيهم، والله المستعان.